دكتورة، ولدي وزوجي أغلب الوقت يشخروا. شن سبب الشخير وشن علاجه؟ أول حاجة، الشخير هو عبارة عن اهتزاز أو صوت يصدر من مجرى التنفس العلوي أثناء النوم نتيجة لمرور الهواء في مجرى هوائي ضيق. يحدث غالباً بسبب ارتخاء عضلات الحلق واللسان أثناء النوم، وهذا يسبب تضيق في المجرى الهوائي، فيرتطم الهواء بالمجرى الضيق ويحدث صوت الشخير. قد يكون الشخير مؤقت وعابر زي في حالات الزكمة وحالات التعب، وممكن يكون بسبب مشاكل صحية زي انقطاع التنفس أثناء النوم. نجو لأسباب الشخير عند الأطفال. أول حاجة، تضخم اللوزتين أو اللحمية اللي هي تعتبر من أهم الأسباب. بعدين انسداد الأنف المزمن بسبب الحساسية أو التهاب الأنف، أيضا بسبب التهاب الجهاز التنفسي العلوي المتكرر. ممكن السمنة عند الأطفال أيضا تسبب الشخير. مشاكل في تكوين الفك وسقف الحلق، ضعف في عضلات مجرى التنفس أثناء النوم. عند الكبار ممكن تكون السمنة وزيادة الدهون حول الرقبة تسبب في تضيق مجرى التنفس. أيضا انسداد الأنف بسبب انحراف الحاجز الأنفي، وجود زوائد لحمية أو الحساسية. أيضا ضعف عضلات الحلق مع التقدم في العمر. شرب الكحوليات والمهدئات قبل النوم تسبب في ارتخاء عضلات الحلق. أيضا التدخين يسبب التهابات مزمنة وتضيق في مجرى التنفس. توقف التنفس أثناء النوم أو ما يسمى بسليب أبنيا، وهذا سبب خطير ينقطع فيه التنفس لفترات قصيرة. وضعيات النوم الخاطئة خصوصا النوم على الظهر. نجو لطرق العلاج عند الأطفال. أول حاجة، لازم من استشارة طبيب أنف وأذن وحنجرة لتقييم اللوزتين واللحمية. إذا كانوا هم السبب يمكن إزالتهم جراحيا. لو كان السبب اللي هو حساسية الأنف يمكن علاجها بالكورتيزون ومضادات الهستامين. لو كان السبب هو السمنة فيجب تنقيص الوزن. لو كانت فيه التهابات مزمنة في الأنف يجب علاجها. بعدين نجو لعلاج الشخير عند الكبار. أول حاجة نفس الشيء، انقاص الوزن لو كان هو السبب. بعدين تجنب الكحول والمهدئات قبل النوم. إيقاف التدخين أو التقليل منه. لو كانت المشكلة بسبب النوم على الظهر يفضل أن الشخص يبدأ يرقد على جنبه. بعدين علاج انسداد الأنف سواء جراحيا لو كان فيه انحراف في الحاجز أو عن طريق بخاخات. استخدام أجهزة معينة للحالات اللي عندها توقف تنفس أثناء النوم. أيضا من طرق العلاج عمل تمارين لتقوية عضلات الحلق واللسان، وأيضا الجراحة في حالات معينة زي تعديل الفك وإزالة الزوائد أو تضييق سقف الحلق.